السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقة العاشرة ديال تقديم فرق البطولة الوطنية موسم 2025 2026. اليوم غندويو على l'OCS اولمبيك اسفي. للاشاره، سكريبت هذا الفيديو تكتب قبل من الماتش ديال l'OCS ضد اتحاد التواركه، واللي ما تفرجتش فيه اصلا، ولكن ندوي عليه شوية في الاخر هذا الفيديو. اولمبيك اسفي اللي دا كاس العرش العام اللي فات، وتكون عنده اول مشاركة افريقية هذا العام في التاريخ ديالو، مور المشاركة العربية ديال 2019 2020 فين قصاو الترجي في تونس بلانتيات. l'OCS اللي سنين ما لعبوا على الطيوح، ولكن ديما كتنقصوا شوية ديال الصلابة المالية باش يقد ينافس الفراقي ديال ال top ديال البطوله. ولكن اولمبيك اسفي بالمكتب المسير ديالو ديما كيديروا المستحيل باش يكونوا فريق تنافسي اللي كيحلقم كاع الفراقي ديال البطوله، وديما عندهم recrutement صليب وصعيب وصحيح، وال déplacement الاسفي لكاع الفراقي ديال البطولة كيكون صعيب، ضربوا لي جوج حسابات لثلاثه. فاسفي ما عندهمش مع القمر بزاف، وجابوا لاعبين اللي كيعطيو ضمانات في première série، اولهم حمزة حمياني، واخا محال يكون هو ال gardien titulaire، ولكن جا من الجيش وكان في بركان قبل، وخا كان مستواه متوسط للغاية العام اللي فات. mon général كان باغي يصيفطو، دار ليه فلوكا، واخا جابو 3 سنين، فكيبقى ضمانه بالنسبة ل l'OCS. رجع انوار التخات من الديار العراقيه، خدا واحد الخطا البارح. انوار اللي حتى هو مدافع دوز حقه في première série مع الجيش، مزيان في la relance، في la couverture، حتى في l'anticipation. نزيدو انس الضو ومحمد شملال اللي دويت عليهم في الفيديو ديال تواركه، هما جايين من تواركه، فهادو يعطيوك اختيارات اخرى باش يديروا منافسه للعناصر déjà كاينه في وسط الميدان. جا المخضرم سفيان المدن، لعب كيعجبني انايا، اللي بين شنو عنده مع الوداد الحسنيه واتحاد طنجه، ملي box to box، كيتقاتل، كيطاكلي، كينقص فوق بنادم، كيلونسي، كيماركي، كيباسي، كيضرب، كيصافق، كياخذ الحمرات، كياخذ الصفرات. فكون ما كانش عنده مشاكل انضباطية كون راه ما عارف فين وصل. مروان العز اللي رجع للبطولة ما دوز تجربه متوسطه مع الفتح، وبعد مشى رجع للديار الفرنسية حيت هو MRE، ولكن كيبقى لعاب عنده في رجليه، وتا هو يدير لك la concurrence القدام، dribbleur ديال الزنقه. bien sûr واحد لعاب الزنقة عنده مشكل finition كبير، مزعق عليه مع الفتح، ولكن profil مزيان يكون عندك. نزيدو حمزة السمومي، ولد الفرقة اللي دار المغرب كامل، دابا يرجع للبلاد، ولكن عمرو confirma ال potentiel اللي كنت كنشوف فيه في البدايات ديالو، لا هو لا سعد ايت خرصه. المهم كيبقى عاطيك ضمانات في ال poste ديال arrière droit ومدافع اوسط. زيد اللعابه اللي نقدروا نقولوا عليهم تقامر، ولكن العدد ديالهم قليل. فال comité ما خلاش بزاف اللعابه يغادروا الفريق من غير اللي كانوا fin contrat، لميرات اولهم، المايسترو ديال ال milieu اللي شفناه البارح في الماتش ديال الوداد والكاسيم، غادر الفرقه. كيبقى لعاب اللي عطى الاولمبيك وبلاصتو كبيرة ب les frappes ديالو، خصوصا التمريرات والتمركز ديالو ك regista حاكم ال milieu. ولكن جبتي مدن اللي قد يعطيك في هذاك ال poste. خالد كبير علوي مور سنين ديال العطاء مشى للرجاء ويخلي فراغ. ولد فاس اللي كيبقى gardien مزيان، الماس ديما كتفورم les gardiens مزيانين. انا بالنسبة لي احسن من الحمياني. عمراني اللي دويت عليه حتى هو في الفيديو ديال حوسه، défenseur صلب وقليل الاخطاء، سنا مع الحسنيه، كتبقى خسارة للفريق حتى هي. وماشط حتى هو مشى، milieu اللي قلت لكم مشى بحالو. هاد اللعابه كنت دويت عليهم في تقديم الفرق الاخرين. ف l'OCS anticipات المغادرين حيت مشاو fin contrat، وعوضوهم بلعابه من نفس ال niveau، نقدروا نقولوا نفس ال niveau، لا غادي يمكن ليه وخالد كبير العلاوي. وهادشي كيبقى اهم حاجه، اللي كيبغي الفرقة بقى هو هو. غير عندي تحفظ واحد، هو في نص العام مشاو ثلاثة les titulaires في ال milieu، حيت نسينا حتى مجاهد هو مشى، واش ايتعوضوا؟ l'analyse l'effectif، دابا عندها effectif صليب وصحيح، قد يواجه الواجهات بثلاثه. بالنسبة ليا بشوية د الارتياحيه quand même، لعابه بينوا اللي عندهم وقادرين على المسؤوليه. انا كنشوف فعندك النجم الفريق اللي ربحهم كاس العرش، بالنسبة لي صلاح الدين الرحولي، ما عجبنيش بزاف في الشان، كيبقى يشد كره ويعجنها بزاف، وعنده مشكل ديال ال positionnement، هذا مشكل ال formation، ما كيتبوزيسيوناش مزيان وكيتسناها شوية تجي في رجليه، وكيبقى كيحاول يدريبلي جوج ثلاثة شي مرات، اللي هو ماشي ميسي، انت ماشي ميسي ولا اريان روبن باش تدريبلي داك ال dribble. ولكن صاد المسيرة راه الجرده ديالو. صلاح الدين لعاب كيدريبلي، profil rare، ورئيس الحضاوي في كاع العروض اللي جاو في هذا الصيف، حيت باغي يكون هو اللي يتزعم الهجوم الفريق في l'Afrique. خصو يهز شوية الاحصائيات ديالو، حتى هي خصو يماركي اكثر ويباسي اكثر، يكون décisif اكثر باش يكون من اللعابه اللي كيربحوا الماتشات بوحدهم. مزيان دريبلي، ولكن لما لا باسيتيش وماركيتش ما درتي والو. هذاك كريستيانو فهم على 20 عام. ثاني لاعب عبد الله ديارا، كان بان ناقص finale كاس العرش، ولكن دار موسم رائع انا بالنسبة لي في الجناح الايسر. دينامو، كيجري، كيدريبلي، كيتيري، كيسونطري، كيرجع للدفاع. انا نتمنى نشوفو يعاون الرحولي في l'attaque. لعب فاش ماركا شوية البيوتا quand même ديارا. شرقي البحري اللي ضحكوا عليه مرة مع جوج في الوداد وخدا la revanche ديالو في l'OCS، بليسنا معاهم وسط العام. دابا عنده revanche اكبر في افريقيا يديرها. عارف ال profil ديال الشرقي، فبحال يوسف النصيري، عطية البالون في ال surface، ما تسناش منه يختار عليك بحال ايجامان. ولكن بهاد اللعابه اللي دايرين به، فانا كيبان ليا يتسقى بالبنان هاد العام، والله يوفقو يدير buteur، علاش لا. كاين دري l'espoir انس الصمودي، 18 عام، كيلعب حتى هو تسعود. على الله coach كرم يعطيه فرصة هاد العام ويدير la concurrence للشرقي البحري، وعلاش لا نشوفوه يبيرفورمي وتا هو يكون من المستقبل ديال الكره المغربيه، حيت اللعابه الصغار باغيين نشوفوهم. العام اللي فات كان كيدخل مرة مره، هاد العام بغيناه يدخل ويماركي بيوت ان شاء الله، حيت مازال ما ماركا، ويشد ال rythme première série، خصوصا مع كثرة الماتشات، donc تجي الفرصه. كاين اسامة ايشو، حتى هو jeune milieu، 21 عام، كيبان لي شوية في كاس التميز هو، ويمكن هذا العام تعطى فرصة يبرز سميتو في الفرقة وفي ال première série. العام اللي فات مع كان لاميراس، مجاهد، مشط، وحتى غيلوف، هو الغيلوف الوحيد اللي بقى هنايا في اسفي، فما خداش ايشو، ما خداش دقائق كثيره، ولكن هذا العام je pense نشوفوه اكثر. واحد العاب اللي ما عاطينوش قيمته فهو فراجي كرمول. كان واحد ال mésentente البارح كبيرة دارها هو لاميرات، لا عفوا، هو تاخات في البيت ديال تواركا، نهضر في الاخر. العام اللي فات لعب 30 ماتش في البطوله، وعامو الثالث هذا في première série مور سنين في الهوات. هو جا من شباب المسيرة، عمرو بان ضعيف. فبالنسبه لي effectif كيف ما قلت فيه بزاف ديال السميات بارزه، و واخا مشى لك ال milieu فعندك لعاب عندهم potentiel يعوضوهم، و l'attaque والدفاع فراه عندك سميات مزيانين، اسماء مخضرمه، العاطي يعطي. زيد عندك العمق باش تلعب على ثلاثة الواجهات، فبهاد اللعابه اللي عندك يمكن تفيزي top 5، top 6. خص غير المهاجمين ديالك يماركيو، ماشي بحال اللي شفنا البارح، normalement فراه اي ماركيو. ملي طلعوا l'OCS في 2006 عمرهم عاودوا هبطوا، وهي كتبقى هي خامس اقدم فرقه في الدرجة الاولى مور رجاء، الوداد، الجيش والحسنيه، ومازال عوالين يبقاو وكيقاوموا واخا الضعف الامكانيات مقارنة بفرق ومدن اخرى. وان شاء الله علاش لا نشوفوا l'OCS مهيبة هذا العام على بنادم في l'Afrique ويمشيو بعاد في كاس كونفدراليه. ما نساوش الترا شارك اللي كتخلق الرعب في ديك ال terrain المسيرة اللي فيه ثلاثة ديال الدرجات و terrain ديال الله يحسن العوان، لكن الترا شارك كتزينو ومهم دايرة مقبره لكاع الفراقي اللي كيدخلوا ليه. فانا كنشوف كيف ما قلت top 6، وإلا زادوا la CAF زادوا بلايص في المشاركات الافريق، في المشاركين في l'Afrique، فراه تقتلوا l'OCS عاود تلعب l'Afrique. المهم، اش بان لكم نتوما الدراري؟ واش l'OCS دارت ميركاتو مزيان ولا لا؟ واش هاد الطموحات هادو ديال ال top 6 l'OCS كنخربق ولا لا؟ حيت sachant que كاين اربعه، الوداد، الرجاء، جيش، بركان، عندك الماس والفتح حتى هما باغيين يلعبوا top 6. donc واش هاد الشيء ambitieux ولا لا؟ وش بان لكم، شكون اللاعب اللي غادي تزعم هاد الفرقه؟ واش رحو اللي غادي يهز ال niveau ديالو ولا غادي يكون شي لاعب اخر؟ المهم، الفيديو الجاية تكون على الماس ان شاء الله. نتلاقاو غدا.